السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من اليابان. أوجد مجموع مساحتي المربعين المظللين هنا باللون الأخضر. في مربع هنا صغير باللون الأخضر ومربع آخر هنا مطلوب إيجاد مساحتهم. طب إيه المعطيات الموجودة؟ موجود هنا في الداخل في قطعة مستقيمة طولها 6 سنتيمتر في مستطيل المتواجد في الداخل باللون الأزرق في قطعة كما نرى أمامنا. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لك رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة، ورجاء مشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع. هنا هنرمز للمربع الصغير اللي في الأعلى طول حرفه هنا A وهنا A أيضا، يعني إذا هنا ده هيكون A تربيع مساحته طول الضلع في نفسه. جميل. طيب وهنا بالنسبة لهذا المربع اللي باللون الأخضر المربع الأكبر هنا هنسميه طول أو هنرمز لطول الضلع B، يبقى هنا B أيضا وهنا B. كل ده الأضلاع ده هيكون هنا B، يعني إذا مساحته هتكون B تربيع. جميل، لأن طول الضلع في إيه في نفسه البي في البي B تربيع. جميل. طيب ايه تاني بقى، لان احنا هنتعامل بالمسألة بشكل جميل جدا كما ترى الفكرة بتاعتها. طيب هنا الشكل ده طبعا الضلع ده مع هنا الجزء ده كده بيمثل لك ايه مثلث، ومثلث ايه قائم الزاوية، لان في ضلع هنا ده مستطيل، والزاوية اللون الازرق كله ده مستطيل، والمستطيل كل زواياه بتكون ايه قائمة، يعني الزاوية اللي تحت دي قائمة لان الشكل اللي جوه ده مستطيل. جميل جدا. فبالتالي احنا عندنا هنا الضلع ده بيوازيه الضلع اللي تحت هنا A أيضا. جميل، والضلع ده بيكون B. طيب بالنسبة لمساحة المربع الصغير هنا كانت A تربيع، ومساحة المربع الأكبر هيكون B تربيع. طيب يبقى A تربيع. خلي بالك أنت هتشتغل على فيثاغورس في المثلث اللي تحت ده. جميل جدا. طيب هنا نظرية فيثاغورس كانت بتقول لي A تربيع زائد البي تربيع بتساوي C تربيع. تمام. في المثلث القائم ده فبنشتغل هنا A تربيع عندك زائد البي تربيع بتساوي C A تربيع. طيب يبقى هنا عندك بتساوي كام؟ الستة هنا تربيع. جميل جدا، يعني دي بتساوي ايه بدل السي تربيع هتخليها كام؟ 6 تربيع. 6 تربيع يعني بتساوي كام؟ 6 وايه و30. 36 دي عبارة عن مين؟ ال A زائد ال B. ال A تربيع زائد ال B تربيع اللي هو مساحة المربعين. يعني أفهم من كده إن مساحة المربعين هتطلع 36 سنتيمتر مربع، وهذه هي المطلوب مننا إن احنا نوجد مساحة المربعين مساحتهم كام. شفت الفكرة جبناها ازاي ببساطة بسهولة. أتمنى إن انتم تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.